شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف من أدرك رمضان ولم يغفر له. رمضان شهر القرآن، رمضان شهر تنزل فيه القرآن على النبي العدنان عليه الصلاة والسلام، في سيرة من أجمل السير ومواقف من أعظم المواقف مع النبي صلى الله عليه وسلم. جاء الصحابة يسألون عائشة رضي الله عنها عن النبي عليه الصلاة والسلام: أخبرينا عن خبر الرسول صلى الله عليه وسلم. فقالت: لقد كان خبر الرسول عليه الصلاة والسلام عجبا. كان عليه الصلاة والسلام نائما في بيت عائشة رضي الله عنها سيدة الطهر والعفاف، كان نائما عندها مضطجعا عند عائشة رضي الله عنها، إذ تخلى عنها وذهب النبي صلى الله عليه وسلم وقال: دعيني يا عائشة، دعيني أتعبد إلى ربي. فقالت عائشة رضي الله عنها: والله يا رسول الله إني لأحب القرب منك. فقال: دعيني أتعبد لربي. توضأ النبي صلى الله عليه وسلم وبدأ يصلي ويتهجد من الليل، فما زال يبكي حتى بل لحيته، ثم ما زال يبكي حتى بل حجره، ثم ما زال يبكي حتى بل الأرض. فجاءه مؤذنه بلال بن رباح رضي الله عنه يؤذنه بأذان الفجر والنبي عليه الصلاة والسلام يبكي. فقال بلال رضي الله عنه: يا رسول الله، أتبكي وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ فقال عليه الصلاة والسلام: أفلا أكون عبدا شكورا؟ لقد أنزلت علي الليلة آيات ويل لمن قرأها ولم يتفكر فيها، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. إنها وقفة ربانية، فرمضان المبارك هو شهر للتأمل والتدبر، لا سيما تدبر آيات الله الكريمة. وأعظم التدبر عندما تقف وقفة جادة بقلبك على كتاب الله تبارك وتعالى.